قصة اليوم عن رجل بنى حياته كلها على مهمة سرية، مهمة هدفها تدمير إيمان الآخرين. لكن كيف ممكن لكلمة واحدة من شخص غريب تماماً تهدم كل شيء بناه؟ هذه رحلة لا تصدق، من الخداع المتقن إلى الحقيقة المطلقة. طيب، خلونا نبدأ بهذا الاعتراف الصادم. هذا مو مجرد كلام، هذا كشف عن استراتيجية كاملة. الهدف ما كان أبداً أنه يقنع الناس بدين جديد، لا، الهدف كان أخبث من كده بكتير، وهو تفريغ دينهم الحالي من أي معنى وجعلهم مسلمين بالاسم فقط. هذه هي نقطة البداية عشان نفهم عمق الخطة. عشان نفهم كيف صار هو الشخص المثالي لها المهمة، لازم نرجع لجذوره. هو نشأ في بيئة فريدة جداً، مسيحي، وربته أمه بين عائلات مسلمة في باكستان. وهذا الشيء ما عطى بس فهم للغة، لا، بل فهم عميق لروح الثقافة وعقلية الناس. وهذا بالضبط اللي خلاه عنده ميزة ما حدا يمتلكها في مهمته. طيب، خلونا نلقي نظرة سريعة على مسار حياته. ما في شيء كان صدفة، كل محطة كانت خطوة مدروسة، من طفولته في بيئة مسلمة للخطة المحكمة اللي سوتها أمه عشان تبعده عن الإسلام، وبعدها تدريبه المكثف في عدة دول عشان يصير مبشر عالمي. كل هذا كان تحضير لمهمة واحدة، مهمة رفضها الكل قبله. وهنا تتوضح عبقرية الخطة ودهاؤها. مهمته ما كانت تحويل المسلمين للمسيحية، لأن هذا هدف صعب وواضح وممكن يقاومونه. لا، المهمة كانت أعمق وأخبث، خلق فجوة بين المسلم وإيمانه وقطع صلته برموزه الدينية، وفي النهاية تركه في فراغ روحي. النقطة المحورية في استراتيجيته كانت بسيطة جداً. هو أدرك إن قوة إيمان أي شخص ما تكون فيه هو وبس، بل بارتباطه بمجتمعه الديني. عشان هيك مفتاح إضعاف الإيمان كان تدمير الثقة في العلماء والقادة المحليين، أو مثل ما يسموهم الملة. لما تنقطع هاي الحلقة يصير الشخص معزول، ضعيف، وسهل التأثير عليه. طيب، كيف طبقوا هذه الاستراتيجية على أرض الواقع؟ الموضوع ما كان مجرد نقاشات أو جدالات، لا، الموضوع كان عبارة عن مسرحيات متكاملة مصممة بدقة نفسية عشان تتلاعب بمشاعر الناس وتوجه الرأي العام، مثل ما بنشوف في الحادثة الشهيرة الجاية. وهذا يمكن أبرز مثال على عبقريته في الخداع، حادثة الحافلة. تخيلوا معي المشهد. هو يقوم بدور الواعظ المسيحي الهادئ، وشريك له يلعب دور الملا الغاضب اللي يهاجمه، وشريك ثالث يلعب دور البطل اللي يدافع عن الواعظ. وبعدين في قمة التوتر، السائق وهو شريكهم طبعاً يسوي أزمة كأنهم بيموتون، وأخيراً المحصل يصرخ ويقول إن صلاة الواعظ هي اللي أنقذتهم، بينما رجل الدين واقف ما سوى شيء. في دقائق تم تدمير هيبة رجل الدين قدام كل الناس في الحافلة. كانت خطة شيطانية في تنفيذها. لكن الموضوع ما وقف عند الحافلات بس، هذه كانت مجرد البداية. هو فعلياً نسج شبكة متكاملة تستهدف كل فئة في المجتمع. زوجته كانت تستهدف النساء من خلال مراكز الحرف. المتطوعين كانوا يغرون الشباب اللي محتاجين فلوس. استخدموا قصة الحافلة عشان يوصلوا للمرضى في بيوتهم. وحتى المثقفين كان لهم مواد فكرية خاصة فيهم. كان هجوم شامل ومنظم. بعد سنين من النجاحات الكبيرة في تنفيذ خططه، جت اللحظة اللي قلبت كل الموازين. بعد سنة كاملة وهو يحاول يقنع تاجر أقمشة بسيط، وفي لحظة يأس واجه تحدي أبداً ما كان مستعد له. هذا السؤال البسيط هو اللي قلب عالمه كله رأساً على عقب. التاجر ما طلب منه دليل على صحة دينه، لا، ببساطة طلب منه يلقى غلطة واحدة في القرآن. هذا التحدي البسيط أجبره لأول مرة في حياته إنه يقرأ الكتاب اللي قضى عمره يحاربه، مو عشان يدعو له بل عشان يهاجمه. وهنا صار الشيء اللي ما كان متوقعه أبداً. بدأ يقرأ بنية إنه يلقى أخطاء، وكل ما كان يظن إنه لقى تناقض كان يكتشف إنه القرآن نفسه يجاوب على اعتراضه بعد كم صفحة. كان الموضوع محير جداً، كأنه الكتاب نفسه يقرأ أفكاره ويرد عليها بشكل استباق. وصل لمرحلة خلاص طريق مسدود. عقله ومنطقه كانوا في صراع. وفي يوم وهو في قمة حيرته وضياعه، بعد ما صلى، قرر يفتح القرآن لآخر مرة، بس هالمرة بنية مختلفة تماماً، بنية البحث عن الحقيقة مهما كانت. وهذه كانت الآية اللي وقع عينه عليها، الآية اللي جمدت الزمن.
ما كانت مجرد كلمات عادية، كانت وصف دقيق ومفصل لمهمته السرية، لهدف حياته، إنه أهل الكتاب يتمننوا يرجعوا المؤمنين كفار. الآية كانت تتكلم عنه هو شخصياً. تخيلوا معي حجم الصدمة في هديك اللحظة. الكتاب اللي كان يحاول يدمره كان يوصفه هو شخصياً وبدقة عجيبة. الكلمات ما عادت مجرد نص، صارت مراية تعكس حقيقة حياته كلها. طبعاً ردة فعله الأولى كانت منطقية جداً بالنسبة له. أكيد المسلمين تلاعبوا بالقرآن وأضافوا هذه الآية. على طول تواصل مع منظمته وطلب تحقيق دولي، وبعد شهرين من مقارنة أقدم المخطوطات بأحدثها وصلوا الرد اللي ما كان يبيه. النتيجة كانت قاطعة ومذهلة، ما في أي اختلاف ولا حتى بحرف واحد. قدام هذا الدليل المادي كل شكوك انهارت. هو بنفسه أثبت صحة الكتاب اللي كان يحاول يهدمه. والآن بنشوف كيف هذا الاكتشاف الشخصي تحول لقرار مصيري لعائلة كاملة. وهني يجي دور زوجته الحاسم. لما شاركها نتيجة التحقيق، ردة فعلها كانت فورية وحاسمة، ما ترددت ولو لثانية. بالنسبة لإلها الموضوع ما كان مجرد معلومة جديدة، بل كانت الحقيقة المطلقة قدامها، وعلى طول أعلنت إيمانها في هديك اللحظة. هو حاول يرجعها للواقع، للعواقب المادية اللي بتصير إلهم. بنخسر كل شيء، فلوسنا، بيوتنا، مكانتنا. لكن إيمانها الجديد كان أقوى من كل مخاوفه، ورده كان سؤال بسيط بس يحمل يقين مطلق: اللي صادقته الحين معقولة ما بيعطينا شيء؟ وهذا بالضبط اللي سووه. الموضوع ما كان مجرد كلام، اتخذوا قرار جذري بمعنى الكلمة. تخلوا عن كل ثروة جمعوها من الخداع، واختاروا يطلعوا من حياتهم القديمة ما يملكون أي شيء عشان يبدوا من الصفر. ومن هديك اللحظة مهمته انقلبت 180 درجة. بدل ما كان يبعد الناس عن دينهم، كرس هو وزوجته حياتهم الجديدة عشان يدعوهم له. وهذا الرقم يوضح لنا حجم التحول الهائل في مهمتهم الجديدة. ويمكن هذا هو الجزء الأكثر غرابة وإثارة للدهشة في رحلته كلها. هو ما يشوف أنه تخلى عن المسيح، بالعكس تماماً، يعتقد أنه لقى الطريقة الحقيقية لتكريمه من خلال الإسلام. حس أنه القرآن يحفظ مكانة المسيح وأمه مريم بطريقة ما لقاها في النصوص الثانية اللي درسها. وبكده نختم رحلتنا مع قصة محمد عبد الله بهذا السؤال اللي يتركه لنا. سؤال ما يهدف أن يفرض إجابة، بل يدعونا نتفكر في جوهر الإيمان، وكيف رحلة بدأت بهدف التدمير ممكن تنتهي ببناء إيمان ما يهز شيء. قصة ورينا أنه البحث الصادق عن الحقيقة، حتى لو بدأ بنية خاطئة، ممكن يوصلنا لأماكن ما تخيلناها أبداً.